راح فين؟ هعمل بقى اليوم النهارده حته فطار ملوكي وجديده وتحدى اي حد شافها قبل كده. هو المفروض ده كان سجق بس ما لقيتش سجق فجبت سوسيس. ايه رايكم؟ الفشار ده كان مفروض برضو يجيبوا فشل جاب ده بناء بام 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 أكلة ملوكي. انت لحقت دوت تاجي اصبر هتاكلها اصبر ماما تيجي جيب بقية البطاطس نو نو اصبر هاكلكوا اكلك بص بص راح فين؟ ايه رايك؟ بامانه جامده ايه؟ هنصور اللقطه دي هناكل كل واحد اتنين عشان نفس الكاميرا تمام؟ هو كتير يعني مش هتعرف حضرتك اصلا كن كن كل عشان بنصور فيديو.